اشتركوا لنصل مليون subscribers. مع المفاجأة الكبرى، الاكل الجزائري. شوفي الولد رح تدلعيه بهذا. بتعرف انه بعمري وحياتي ما اكل اكل جزائري. والله؟ صح؟ ولا مرة. يا سلام. يا سلام يا سلام. سلام. طلعت الاكل الجزائري يا جماعة الخير. شوف ايش هي الاكلة الواحد يقول لك؟ ما بتذكر اسمها، بس كانت عبارة عن خبز. كان mix غريب. لا، هذيك مش جزائرية، لا هذيك تونسية. تونسية. لا، معناته ما اكلت، ما ما اكلت عمرك ولا اكلت. okay. بدنا نشكر اول اشي الامرأة اللي سوت لنا الاكل، اسمها نينا سويت نوال. تسبيقة حرة لنوال النساء. okay، بسم الله. اول اشي انا صراحة راح افتح معاكم unboxing لانه ما ادري ايش اول هذا شيء. شغل بيت يعني. شغل بيت. يعني حناكلها على اصول. ولك هذا مو جايبها من المطعم ولا هذه امرأة نوال، الله يعطيها الخير ان شاء الله، جابت لنا اكل. عرفت هذا ايش؟ هذا البويون. عرفت هذه ايش؟ wow، سيلفان. اوبا. بس مشان ما نوسخ الدنيا. اوبا. في حفلة هون، شو؟ هذا راح اشرح لك، شوف. هاي شوربة؟ هذه شوربة، هذا اللي نحن نسميه البويون. okay. بويون؟ اول شيء قبل أن نفتح هذا، قبل أن نفتحه، هذا افضل طبق مصنف في العالم. لا. اسمها الرشته، لو رشتة؟ تبحث عنها، لو تبحث عنها تلاقيها. رشتة؟ رشتة افضل طبق اعتقد افريقي ولا عالمي ما ادري، بس هذا افضل طبق افريقي مصنف في العالم. نفتح. يا ويلي. خليك تروح قلبك انت. اطبخ هذا اللي تحت. هذه الرشته، خلينا نوريك. هاي شو هي؟ يعني رز ولا شو؟ هذه رشته عبارة عن زي الباستا كذا، فاهم؟ اصبر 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 اصبر. يبيها بالبويون. هذا هذا نسميه نحن البويون. بويون، هاي الصوص تبعها. الصوص تبعها. بس اصبر، هذا لازم تجيب له ملعقة خاصة له، جايبها. okay. استنى بس ادوق. حلف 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 حلف. استنى ادوق. حبيبي بالشو؟ والله بدي ادوق عشان حلف حلف. حلف ولي والله. حلف والله حلف. لا. حلف عليكي. والله ما لا. حلفت على ساره ولا بس انا؟ قال ما تدوق، شوف دوق دوق دوق. ما دقت ما دقت. مين قفل الباب؟ لا تذوقوا، قولوا والله ما دقت. ذاقوا جماعة ولا لا؟ انا ما دقت والله. قول والله إنك ما بس هي قال بدها تاكل واكلت، هي حامل. ليش اكلتي؟ لا ما اكلت. شفتك هكا صرتي الحين. ليش اكلتي يا ساره ليش؟ ما اكلت. يا الله. لا قلت لها لا تاكل وعيب شوف ودنيا. بس لا تاكلي، لسه جايب لك هذه السقيه، هذه قولها. قلت لها. هذه قولها ملعقة. قلت لها كليها كليها على اصولها، لازم تاكلي وتخبصي عشان تذوق البنه باصلها. اصلا شوف عم بيقولوا لا. لا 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 لا. ما اكلت، ما اكلت. ليش قلت لي اكلت؟ هي قالت لي انه اكلت. انت كنت معاها. okay، هذه اسمها ملعقة التسقيه. okay. هاي بنسميها تمسك هيك وترش هاك، خذ. okay، هاي كبجاية. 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 ما بعرف كبجاية هيك ما بيسموها. عليها كلها؟ اروغها. الله، موي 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 موي. pour more، pour more، كمان كمان. والله عيني على الكوسة. ايش معناها عيني على الكوسه هاي؟ هاي هاي هاي. يعني عيني على الكوسه. الكوسه هي هذه نسميها شو تسموها؟ كابويا. كابويا. ايوه كابويا. والحمص حمص؟ حمص حمص، دجاج، هذا ما ادري، اللفت، هذا هذا اللفت لفت. والرشته ما في right؟ right، ايش هي right؟ لا. لا عندك حق لما قلتي لا، انت تضحكي اكثر منه. شوكة؟ بالشوكة. شو ليش بالشوكة؟ okay شوف، امسك هيك، هذه عبارة عن زي النودلز، باستا كذا. امسك نودلز، لا اصبري، امسك النودلز مع الحمص مع الدجاج مع انا ما باكل دجاج. ما تاكلي دجاج، okay. كوشة مع كل الاشياء. كوشة. كوشة هاي بسووها حفلات اعراس. راح اكذب عليكم، ولكن انا راح اخش معاكم اللي زمان ما اكلتها. اوه. بسم الله. بالله عليكم بكل صراحة، حسبوا مع بعض. يلا يلا. لا it's so good. ها؟ كثير طيبة. wow. هذا نودل؟ هذا زي النودل هيك، رشتة، هذه اسمها الرشتة. هي اسمها رشتة. ايوه. wow. wow، يعطيها العافية، الصحة. يعطيها الصحة ناوي يا جماعة، W ناوي من الشات. يعطيها الصحة. وانت ما بدك تاكل، حتضلك تتفرج؟ انا الصراحة راح اخش معاكم بكل صراحة. لا يعني هي والله عن جد رهيب. قيم 10. هاي اشتقت، اشتقت. اسمع، اشتقت. هي بالعادة بتوصل يعني وبتسوي هيك اشياء بتوصل. ايوه نينا سويتس، الاماكن اللي في دبي اللي عايشين نعطوهم. والله صراحة تعبت معنا. ترى من جد ما قاعد اكذب عليكم، هذا افضل طبق افريقي في عالميا مصنف، رشته. هي اللي هي الرشته. هي هي مو رشته. ثقيلة، خفيفة. حبيت الكوسه، متت على الكوسه. طب جماعة تفضلوا. اعطونا اعطونا على رايكم. والله 10. فنانة 10. 10 والله. هذه 10 من 10؟ بكل صراحة، بكل صراحة. 10 من والله 10. ها؟ ما عم نجامل، 10 من 10. 10 من 10. والله نار. كثير طيبة. لا حسيتكم تجاملوا يعني، اعطيني كل الاطباق اللي ذقتوهم كذا طقطق اشياء. اقسم بالله يعني كثير طيبة. والله كثير طيبة. والله كثير طيبة، كثير طيبة، يعني انا عم بحكي نحن هلا معك مو فاضيين نجامل الموضوع، بدنا ناكل. والله كثير طيبة. بالعافية بالعافية يا جماعة، بالعافية. هذه كل جمعه نسويه بعد صلاة الجمعة، عادة تقاليد، كل جمعه وراء صلاة الجمعة نسوي واحدة من هذول الثلاث اطباق الرئيسيين، يا بركوكس يا الكسكس يا الرشته. الكسكس ما جبتها لكم لانه اعتقد كليتو كسكس، وبركوكس ما جبتها لكم، وانا فضلت اني اجيب لكم رشته. بركوكس. لحم. بركوكس. لا بركوكس عبارة عن زي زي هيك بركوكس، يعني زي الحبات صغيرة هيك، زي الحبات باستا هكذا نقاط. okay. تحط عليهم صوص، شفتها؟ اسمع شوي، هذا بركوكس. بنعملها okay. نحن. إيه إيه إيه. بنعملها كثير. ايوه هذا بركوكس. احنا هيك عندنا يا بركوكس يا الرشته يا الكسكس. صحتكم بالعافية، بالعافية يا جماعة، بالعافية بالعافية. انا شوف في اكل ثاني ترى. جيب جيب الثاني. لا قيموا هذه بكل صراحة، قيمونا بكل صراحة كم على 10؟ هاي 10 من 10. وال comment لا 10 من 10. والله والله 10 من 10 والله. okay، ايش هو الكومنتات؟ اعطونا تعليقكم عليها. انا حبيت هاي الرشته. الرشته. حبيت الكوسه كثير. والصوص. والصوص، الصوص يطلع، عشان كذا قلت لك هذه ما الصوص تتاكل إنه بدونها. لازم تتاكل بالصوص. لازم بالصوص، هي السر هون. وانت ايش انا بس بدي اعلق على شيء، شوية ملح بس، انا بحب الملح. انا احنا بنحب الملح. إيه. طب اذا بدك شوية ملح تحطها في الصوص. yes. وتكب عليه، فاهم علي؟ الطبق اللي بعد. ما بيتعلم هالولد، ما بيتعلم، ما بيتعلم، اقسم بالله. انا هاي يعني بصراحة عشقتها. انا حكمل اكل. الكوسه رهيبة يا جماعة، رهيبة. نعم. شكلك بضحك وانت قاعد. مين؟ تفضل. انا عشان ما حد يدخل غريب. خذ ال tissues. جاهز طبق ثاني؟ okay اجلس، لا تتعب حالك يا غيث مروان. انت اجلس، انت الحين في ديار. لازم اساعدك. الطبق الثاني عبارة عن بوراك. هذا الطبق براك؟ ايوه هذا الطبق اسمه بوراك، هذا الطبق اسمه بوراك. okay okay بوراك. هذا الطبق اشرح لك ايش هذا الطبق. ما في طاولة في رمضان في الجزائر بدون هاي. هاي مثل السمبوسه؟ سمبوسة. شو محشيه؟ محشيه باللحمه، بالبيض كذا اشياء، جبن، فاهم؟ هي كل انت حكيت ثلاث اشياء كثير بعاد عن بعض، حسيت هي كل لحمه، بيض، جبن. ايوه هي كل بيت وبايه ايش يحشوه. هي ممكن هي لازم يكون في لحمه. okay. فهذا متاكد انه فيها لحمه، لحمه ابلش جبن، طق طق، بس اصبر لازم ليمون. okay الله عليك يا غيث، حبيت الاكل اكثر. لازم لها ليمون. يلا خذ اي وحده، اي وحده. انا اعطيني. اوه غير قد انت مع بعض عضه، لازم مع بعض اولى. انا اللحمة في الليل بتضايقني، فممكن اخذ لقمة. اللحمة في الليل ما لقمة، لقمة بس لقمة، باخذ لقمة من ساره، لقمة بس خذ لقمة من هون عادي عشان ما اتركها نص لقمة هيك، ولا راح تعجبك. يلا trust me. بسم الله. 3 2 1 بسم الله. تمام. بحاول استوعب هلا. الليمون عطتها يعني twist كثير طيبة. That's so good. God damn والله اشتقت، ترى انا اللي زمان ما اكل هالاشياء. والله كثير طيبة. wow هذه محشيه باللحم. فنانة. هذه مثل السمبوسه والله. كثير طيبة. دخت. wow بس ما بيتقارنوا، هاي appetizer. اعطونا رايكم. حتشوفني كذابه. 10 من 10. لا كمان كمان كمان. طب والله ما فيها شيء ناقص والله. كم تعطوها بكل صراحة؟ والله عن جد 10 10 من 10؟ والله 10 من 10. كم تعطيك؟ 8 ونص. 8 ونص. okay عطنا تعليقاتهم. انا بس عشان ما بحب اللحم كثير. انا بعشق اللحمة والمفرومه. 10 من 10، 8 ونص من 10. هذا نسميه بوريك. بس لعينه يعني، هاي اللي كيف تقرمش مع الليمون. وانا والله العظيم اقول لكم صراحة، wow اهني اللي طبختها، ذكرتني بطبخ امي. امي تعملها زي هيك، وقليل يتقن، قليل يتقن هال هذا والله صعبة. قليل صعبة، قليل اللي يخرجها بهذا. طب هي كمان صعبة تنعمل؟ يعني عشان تعملها زين وتتاكل وحلوه يعني لازم لك تكون اليد لمسه، فاهم؟ يعطيها تخيلي الصحة. هاي اجت وضلينا هون شوي فيها واجت دليفري وابصر شو، يعني بردت شوي. تخيلي انت عم تاكليها fresh سخنة. okay هذه قولها البورك. الحين راح اعطيك appetizer، مو appetizer ولكن شيء ثاني. هذا الشيء راح اعطيكم يا جماعة الخير، يعتبر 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 ايقونة في الساحة الجزائرية، في الاكلة الجزائرية. okay. okay يعني ما تلاقي شارع في الجزائر ما يبيعون زي هيك، يعني okay. تكبر معاها. كمان اكل؟ اكل، ايوه. الاكلة اللي بعديها اعتقد سامعين فيها. تك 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 تك. الاكلة اللي بعديها هي بيتزا كاري. بيتزا كاري؟ بيتزا كاري. بيتزا كاري؟ بيتزا كاري. نحن عندنا بيتزا في الجزائر معروفة خاصة اسمها بيتزا كاري. فيها بيتزا كاري؟ مربع. لا لا، carré معناتها carré بالفرنسي، بيتزا مربع. okay okay okay. يعني square، بيتزا square. okay هذه بيتزا كاري، هذه معروفة جدا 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 في الحارات والشوارع الجزائرية، حتى في الشرق. انت بتحبي كمان البيتزا اللي عليها زيتونه. هذه بسيطة ورخيصة كثير، هذه أي أحد ياكلها شوية. صار كل ما نروح مكان بتضل تطلب بيتزا او عليها زيتونه. okay انت تعرفين بيتزات، قولي لنا هذه البيتزا مقارنة بالبيتزا اللي اكلتيهم. خذ لك واحد. بسم الله بسم هاكل الله معك لعبة. بسم الله. الخبزة. امم. خبزه العيني. يا جماعة احنا عم ناكلها باردة. هذه باردة، تخيل حارة. باردة وطيبة. تخيل حارة، تخيل. خبز ولا غلطه. هذا هي لحمة. هاي لحمة، هذا الخبز والطماط والجبن. ها؟ wow. الخبزة كثير كثير طيبة. خبزة مش طبيعية، لا خلص. تشبع؟ لا عجين ولا لحمة، باكل الاثنين في الليل. okay الزيتونة، هاي فيها الزيتونة رزق الأسود. آخر. بكل صراحة كم من 10؟ بكل صراحة. هاي 9 من 10. 8.5. 8. حلوين حلوين بكل صراحة. لأنه باردة. مجهزين الإجابة. لأنه باردة. كيمياء، كيمياء. أنا هذه بكل صراحة من أفضل الأطباق عندي في الجزائر. في طبق ثاني يشبهها ما جبت لكم إياه واللي اسمه كارنتيكا. هذه كارنتيكا معمولة بالحمص. بيتزا؟ مو بيتزا، كارنتيكا. الأكل اللي بالحمص نفس هاي. بقول لك هذه حمص لحالها مطحون. كارنتيكا هذه ليش ذكرنا؟ الأسماء صعبة للحفظ، شو هاي؟ هاي شو اسمها؟ رشتة. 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 هذه بيتزا كاري. هذيك براك براك بوراك. بوراك. بوراك بيتزا كاري، وهذيك كارنتيكا. ونحن في المنطقة عندنا نسميها الحامي. لا أنا لازم نحن نجرب كمان. نحن نسميها الحامي في المنطقة هذه. حامي معناتها ساخن. ايه. حامي لأنه يتاكل ساخن هذه البيتزا. سخنة. ايوه هذا الكارنتيكا حامي. الحين اكلته، نروح للحالي. حالي يلا. يعني هو الحلو. انا شفت الحلو. الحلو هذا حلو جزائري؟ حلو جزائري 100%. وهذا الحلو بكل صراحة ما جبت لك كل الحلو، جبت لك بعض الحلو. okay. انا الصراحة في 4 حلو بدي منكم تاكلوا بس اثنين. okay. تبي تاكلهم كلهم كلهم كلهم. وين البراج؟ ما جبت البراج. ليه؟ لانك اكلتها، اجيب لك شيء اكلتها مرة ثانية. للمعلومية يا جماعة الخير هذه بيتابعنا تاعها. لانه نحن اجينا لعندك اول مرة فما بصير نجي ايدنا فاضية. ما بتجيب براج، انا بجيب براج حبيبي. والله والله اشتقت لها صراحة. هذا ال homemade كمان صح؟ يو. فعندك هلا هاد وهاد، انت بتدوق هاد انا بدوق هاد. انا هذا دقت، انا اشتقت له، راح ادوقها. خلي لي حبتين ولا ثلاثة. والله خذهم كلهم لك. لا والله والله كلهم لك. والله. ليش؟ مين جاب لك اياه؟ صاحبي. فعندك هدول، انا بدي ادوق من هدول. انا بس اوريهم يا جماعة الخير، هذا ال box تبعنا راح اوريكم ايش فيه. شوف هذه الحلوى كيف اوريك بدون ما okay okay. اشرح لنا كل وحده. كل وحده صراحة انا عرفت اثنين. شوف اول وحده واللي هي هاي. هاي. okay هاي شكلها جوز. تعرفوها. هاي انت. فيها جوز. هذه ايه. اسمها البقلاوه الجزائرية. okay. البقلاوه الجزائرية. غيث كثير بحب الجوز. بقلاوه، شفت البقلاوه حق تركيا؟ ايه ايه. بس جزائر، فاهم؟ البقلاوه okay. الجزائرية. اللي بعده؟ okay هذه البقلاوه. اللي بعده هذا، هذا يعني اشهر، هذا ما في بيت ما تلاقيهم طيب ما طابخين هذا وهذا. هاي انا عرفتها من ريحتها. هاي شو؟ والله عرفتها من لو ريحتها. تجبد اسمها استعرف. لا فيها قطر لانه. والله بعرفها من ريحتها. فيها مي زهر، مع زهر وقطر. في مزهر، ايوه في شوية مزهر، ايوه صح. والله بعرفها، شو اسمها؟ يقولوا بايش يبدا الحرف؟ ما ما ماسوره. ما بتعرفها. ما بتعرفها. ما بعرف. انت ما بتعرف. مق ما مقا، خلص ضعت انا، كمل. مقرود. مقرود مستحيل. لا هي هذا؟ هاي بس انه فيها ريحه ما زهر. هذا أنت فكرت والله هاي شكلها والله طيبة. شو محشيه تمر؟ تمر، محشيه تمر. طب ما هاي شو؟ بتاكل هي تمر. هاي okay هذا المقرود، هاي يا شوف. ادوق. اصبر، كله مع بعض، ليش مستعجلين؟ نشرح لكم كل شيء بعدين نسألكم. هذه نسيتها. هذه ايش يا جماعة؟ هذا ايش؟ كورونا، ده كورونا. هاي اجرين الحصان. هذا يا طويل العمر احنا اسمها زي هيك، الحلويات اسمها تشيرك العريان. العريان انه هيك. إيه لا بس عادي. هلا شو ايش يعني تشارك؟ تشارك، تشارك العريان. في واحد عريان اسمه تشاراك يعني؟ لا هو هيك. هي والله ما هيك ادري من طب وين جاي. عريان شو يعني عندكم؟ عريان. عريان يعني عريان يعني عريان، بس هذا اسمه تشارك العريان. طب شو محشية؟ مسكر والله ما ادري انا، هذه صراحة هذه ما يعني ما طب يلا اكلها خلينا كثير، نجرب. انا اكلها كثير، بس انا احب هذه الاثنين. انا حجرب هاي. okay نبدا مع هي بعض. هاي وانت هاي. مو انه كل واحدة واحدة، عضه عضه عضه. ايوه نبدا بهاي. ايوه انا حبدا بهاي. صار. كلنا مع بعض. ما فيك تحكي لها شيء والله. شو بتحبي؟ انا بدي هاي. يلا خلها تبدا نستناها، تبي تذوق معاها؟ خذ هاي معاها، اللي خذ منها. مشتهيها. طب اصبر خلي زوجك يبدا معك. جايز. اوه. هذه اني راح تسوي لك شوية جبس في إيه. يدك. يلا. إيه. انتبه. wow. هاي مع شاي. نار. معلم هذا الاكل كثير بحبه مع شاي. شو محشي؟ اتاي. اتاي. هذه كم على 10؟ هذه إيه. المشكلة تسوي لك هلا هاي بدي اكل هاللقمه يلا. okay اصبر اصبر، قيمنا اول شيء بعدين نروح الثاني. 10. 10 من 10. okay 10 من 10. اللي بعده لازم عشرة. وحده فيها تمر محشي. شوي. هي ما بتاكل تمر. انا ما كثير بحب التمر. بسم الله. واحد اثنين. okay هاي number 1. okay هاي number 1. okay. انا ما كثير بحب التمر. okay انت افضل شيء مقرود وهي افضل شيء تشارك. طب ذوقوا لي البقلاوه، اخر شيء بقلاوه بالله عليكم. دول ما اكل بهدله. أوه، انت بتحبها كثير جوزك. هاي مع شاي. كل شيء مع شاي، لازم كل شيء مع شاي، فاهم علي؟ بالله عليكم. هاي رقم واحد. ما هو رقم واحد بالنسبة لي؟ اول شيء بالنسبة لي ساره هو تشارك، ثاني شيء شارك، ثاني وحده يلي هي هاي. ثاني شيء هو المقرود بالنسبة لي ساره، ثالث شيء بقلاوه جوز. okay، ثالث شيء بقلاوه جوز بالنسبة لي ساره. غيث، اول شيء المقرود لغيث. القرود. المقرود، قال لا قرود. المقرود مقرود. المقرود اول شيء. okay. بعدين الجوز. لا بقلاوه. بقلاوه اللي هي الجوز، بعدين شارك العريان. العريان. انت؟ انا بالنسبة لي المقرود هو الاول، الثاني هي البقلاوه، والثالث هي الشارك. انا هيك، انا كبرت معاهم هذا، ربينا مع بعض في البيت، فاهمين؟ كيف بالله عليكم الاكل الجزائري بكل صراحة؟ نار. والله طيب. هلا دوق هاي. بقول لك هاي الحبيبة. double. هاي مع شاي. البراج هذا يعني البراج هاي. قادرة. شكرا يا البراج. الاكل الجزائري عامة بشكل عام من 10. والله بعد هاي بعد انا الرشوة. 10 من 10. والله. والله هاي بدي اصير اكل منها. لا، هاي جونا هذا الاكل. جو جوكم. حصير اطلب من هاي وبراج حلو ان شاء الله 5 كيلو 10 كيلو حتلاقيني نصحان في هالشهر. متى بتجوا الجزائر؟ اعطينا فيزا بنروح. انا اقدر اسوي لكم. قول والله تنزل معانا. انزل معكم. okay.